بطبيعة الحال الاخوان، شوف فين وصلت بينا حاليا. شفت شي بوستات في فيسبوك ديال المغاربة ردوهم من تونس، داروا لهم départ من تونس للمغرب. بطبيعة الحال كيف ما شفنا اليوم في فيسبوك، ضروري غيكون طلع لك ال post ديال استثناء السوق المغربية من التمور التونسيه. بطبيعة الحال حنا ما عندناش السوق في التمور، وانما حيت فرضنا عليهم الفيزا في هاد كاس العالم هادي، في هذا كاس افريقيا اللي كاين اللي جاي اللي غتنظم في المغرب. فحتى هما ولاو كيديروا المعاملة بالمثل. قال لك شي شباب مشاو من الرباط vol direct aller-retour، الفلوس ديالهم، réservation ديال l'hôtel، الطياره، مريقل كلشي. قال لك داروا معاهم تحقيق 20 ساعه، عاد جا لهم شي responsable تما ديال الشركة وقال لهم غترجعوا refoulés للمغرب. تخيل تخيل تخيل، ترجع refoulé من تونس.